الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الرحمات والبركات. أحمده سبحانه وأشكره على ما أولى من النعم الظاهرة والباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون، ها هو شهر رمضان المبارك يوشك أن يودعنا، شهر الرحمة والمغفرة والعتق من النار، شهر الصيام والقيام وتلاوة القرآن، شهر الجود والإحسان. فطوبى لمن أحسن فيه العمل واغتنم أيامه ولياليه الطاعات وسارع فيه إلى الخيرات. لأجل ذلك فإنما الأعمال بالخواتيم، وإن من أعظم ما ينبغي للمسلم في ختام هذا الشهر أن يسأل الله القبول، فإن السلف الصالح كانوا يجتهدون في الأعمال الصالحة ثم يخافون ألا تقبل منهم. قال الله تعالى: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها: يا رسول الله، أهم الذين يزنون ويسرفون؟ قال: لا يا بنت الصديق، ولكنهم الذين يصلون ويصومون ويتصدقون ويخافون ألا يقبل منهم. عباد الله، إن رمضان مدرسة عظيمة يتعلم فيها المؤمن الصبر والتقوى والإخلاص، ويتربى فيها على مراقبة الله سبحانه وتعالى. فمن خرج من رمضان وقد تغير حاله إلى الأفضل واستقام على الطاعة فقد فاز وربح. فحافظوا عباد الله على ما تعودتم عليه في هذا الشهر المبارك من الصلاة وقراءة القرآن والذكر والصدقة وصلة الأرحام. فرب رمضان هو رب سائر الشهور، فلا تكونوا ممن يعرف الله في رمضان وينساه بعد رمضان. لقد أضلنا شهر عظيم، شهر مبارك أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، شهر تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين، وفيه ليلة عظيمة مباركة، هي ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخص العشر الأواخر من رمضان بمزيد من الاجتهاد في العبادة. فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر شد مئزره وأحيا ليلة وأيقظ أهله. فاجتهدوا عباد الله في هذه الليالي المباركة بالصلاة والقيام وتلاوة القرآن
وكثرة الدعاء والاستغفار، فإن العبد لا يدري هل يترك رمضان بعد عامه هذا أم لا. فكم من أناس كانوا معنا في رمضان، فكم من أناس كانوا معنا في رمضان الماضي وهم اليوم تحت التراب. فاجتهدوا عباد الله في هذه الليالي المباركة بالصلاة والصيام وتلاوة القرآن وكثرة الدعاء والاستغفار، فإن العبد لا يدري هل يدرك رمضان بعد عامه هذا أم لا. فاغتنموا ما بقي من أعماركم قبل فوات الأولى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. إن الحمد لله أحمد الله تعالى وأشكره على نعمه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين. وبعد ذلك، أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد وصية التقوى قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم بأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الأنصار وعن سائر المهاجرين من الصحابة والتابعين ومن أهل بيت رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات يا رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا القرآن الكريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم اجعلنا من المقبولين في هذا الشهر الكريم. اللهم بلغنا ليلة القدر واجعلنا فيها من الفائزين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم فرج هم المهمومين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر.
اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا قوي يا عزيز. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وصلاتنا وقيام ليالينا برحمتك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.